ما تقوليش كاع نجحت لي كارانتيكا الا ما دارتلكش هذيك القشرة الكحله من الفوق. وصدقوني بالله خرجت قوة في البنه، طرية كيما يبغيها الخاطر وناجحة 100%. والصح كاع راه في الطريقة تاع الطياب ماشي في المكونات. ونقدموه برشه تاع الكمون والهريسه واستمتعوا لي بالبنه. بغيتكم كاع تجربوه على ضمانتي وقولوا لي نتوما كي تسموه كارانتيكا، كاران، الحامي، parce que كل جهة وكيفاه يسموه. حنايا هنايا في وهران نقولوا له كارانتيكا. شوفي هنا غادي نبداو على بركة الله. شوفي عندي غادي نعطيك المقادير مضبوطة. عندي 250 غرام تاع الحمص مطحون، غادي نحطه في récipient ونزيد عليه الملح اللي هي مغرفه صغيرة، اللي تبغي تزيد. انا ما بغيتش هذه تجيك ما صامطه ما مالحة، تجي normal. شوفي خلطي لي النواشي بال fouet تاعك، خلطي غاية النواشي باش الملح يتخلط لك مع الحمص المطحون. وهنايا غادي نستعملو يوتر ونص تاع الماء. شوفي غادي نفرغ نص كمية ونضرب مليح، ضربي ضربي غاية سيداتي باش ما يديرلكش هذوك les grumeaux. ومن بعد ما تكوني ضربتيها مليح نزيد الزيت اللي هما 4 مغارف اللي درتهم في ال gobelet، جاني ربع كاس. نزيدو حبه تاع البصل وضربي غاية، ومن بعد زيدي الكمية تاع الماء بشوية même pas كاس. والسر اللي غادي يخلي الكارانتيكا تاعك ما غاديش تلصق لك في ال plat من تحت. شوفي حمي ال plat تاعك في ال four قبل ما تستعمليه كاع. شوفي يكون خاوي، حمية وديري عليه شوية تاع الزيت و étalez كاع les côtés وكاع من كاع le tour تاع ال plat، وزيدي دخليه لل four، دخليه لل four يحمى. وهنايا زدت الكمية تاع الماء المتبقية اللي كانت عندي هي 1 litre et demi، كاع درتها في ضرباني، درتها هنايا دروك. وجيبي الخليط تاعك وفرغيه في ال plat. ال plat هذا كاع الناس راهي عنده، ما عندكش ديري هذاك ال plat الصغير نتاع 30 على 25 سنتيم ودخليه لل four، يكون حامي من تحت ومن الفوق، يكون اعلى درجه، متبقاش ديريه ناقص ولا. وديري ال plat تاعك في الوسط. كارانتيكا تاعنا راهي واجدة. شوفوا كيفاش خرجت تشهي. والعميرات اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب j'aime واشتراك باش تكبر لمتنا ونزيدو نواصلوا مع بعض ان شاء الله، ونزيد نكثر لكم الوصفات اللي تبغوها، غير تبعوني وصاي. وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الفيديو. شوفوا هنا الكارانتيكا تاعنا بعد ما وجدت راهي دايرت لنا ديك القشرة كيما نبغوها، والاهم ما لصقتليش في ال plat. وهذه هي وصفتنا تاع اليوم، بغيت نشاركها معكم، غير جربوها وردوا عليا في التعاليق كيفاه جاتكم، وقارعوني في فيديو جاي ان شاء الله.